تعالوا مع بعض النهاردة نعمل أفخم ساندويتش شاورما وأطعم ساندويتش شاورما بيتي. حاجة كده يعني طعمها جميل بجد. هنشوف مع بعض النهاردة سندوتشات الشاورما بتاعتنا بنعملها ازاي، وكمان هقول لكم بصوا سندوتش الشاورما ده اللي انا بقطعه ده مليان شطة، وهنشوف في الاخر اكيد عرفتوا الشطة دي بتاعت مين. بصوا بقى، انا معايا كيلو من الصدور. انا جايبة كيلو صدور فصوص من الفرارجي دي، كده كمان تكملة الكيلو. حتة البانيه دي جمانة بقطعها. انا بجيبها فصوص ما بيكونش فيها عظم، تمام. وهقطعها قطع زي البانيه بالظبط. يعني انت ممكن تجيبي بانيه، بس البانيه بيبقى رفيع قوي، انت بتجيبيها في البيت افضل فصوص وتقطعيها براحتك، علشان هنشوف هنقطعها ازاي وهنعملها ازاي مع بعض. بقطعها بنفس الطريقة اللي حضراتكم شايفينها دي زي البانيه، ولكن بتبقى تخينة شوية، ما بقطعهاش رقيقة قوي، تمام كده. هنشوف بقى بعد ما هنقطع الفراخ بتاعتنا كده بنفس الطريقة، هنشوف هنعمل ايه مع بعض. بصوا بقى، اول حاجة معايا كوباية من الزبادي، تمام كده. انا حطيت كوبايتين عشان ده كيلو، النص كيلو هو اللي له كوباية. كوبايتين معلقة ملح، معلقة كزبرة، معلقة سماق الغامق ده سماق، وكمان معلقة بابريكا، ده كله معلقة صغيرة الكيلو، معلقة كركم، وكمان معايا معلقة زعتر اللي هو الأورجانو، وكمان معايا معلقة بصل باودر، معلقة توم باودر، وكمان معايا البهارات الفراخ دي اللي انا قايله لكم عليها قبل كده، كنت جايباها من الهند، نفس كزبرة وفلفل وشمر وقرفة، بهارات بتاعة الفراخ. انا بحط معلقه ولكن مش هكتر لانها حر جدا. وهحط كمان شطه، تمام. وهحط كمان معانا حوالي معلقتين من الخل التفاح، وكمان معلقه قرفه، ومعلقه كمون، وكمان معلقه فلفل اسود، او نص معلقه من القرفه، ونص معلقه من الكمون، ونص معلقه من الفلفل الاسود. مش هكتر لان انا حاطه بهارات فراخ. بقلب الكلام ده كله زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا مفروض نحط كمان هنا ربع كوباية زيت، وكمان حوالي 3 معالق من الليمون، ولكن انا علشان هعملها على الجريل فهبقى احط الزيت وانا بعملها على الجريل، هحط عليها زيت زيتون، تمام كده. بيتها ليلة كاملة في التلاجة، لما بتبات ليلة كاملة في التلاجة بيبقى افضل. بيتيها ليلة كاملة في التلاجة، وبعد كده الجريل بتاعنا على النار بدون اي مواد دهنية، علشان هنرش عليه زيت زيتون دلوقتي. هنعملها بنفس يعني هاخدها في الخلطة، مش هشيل الخلطة منها زي البانيه، لا، علشان تتبيلة الشاورما تاخد وتدي في الفراخ. بعد كده انا غطيت عليها علشان البخار يطلع وتسويها من فوق شوية، علشان كمان ما تتحرقش معانا من تحت، تمام كده. مفيش، ما بتاخدش يعني ايه، لسه انا هقلبها كمان شوية في يستوي فيه لا، ولكن هي بتقعد حوالي 6 دقايق كده على كل ناحية، تمام، بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. هنا انا قطعت دول معايا كده زي ما انتم شايفين، قطعتها كده اهوت قطع رفيعه، وبحط عليها الزيت وافضل اقلب كده فين على الجريل. انا بوريكم الطريقتين، وهوريكم كمان طريقه تالته ليها في الفرن، علشان الطريقه اللي تحبوها تعملوها. بعد ما طلعتها معانا بالشكل ده كده، بقطعها رفيعه جدا بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، تمام، علشان نعملها في السندوتشات بتاعتنا. سخنة جدا على ايدي، عفوا، تمام كده. بنقطعها كلها. هنروح بقى للجريل، هنشوف اللي انا مقطعاها من الاول عاملاها نعملها ازاي في الجريل اهو. بتقلبي ما فيش 10 دقايق بالظبط وهتلاقيها استوت معاكي، او تعمليها في الفرن نفس التتبيلة كده. وبعد كده بحطها في الصاج وادخلها الفرن، بتقعد معايا حوالي ساعة الا ربع على درجة حرارة 200. بعد كده انا معايا فلفل الوان، بحطه على الجريل براحتك. يعني المرة دي كنت عاملة فلفل الوان وبصل، مرة تانية ما كنتش عاملة، اللي انا هوريها لكم برضو اللي انا كنت عاملاها في الفرن. انا معايا العيش السوري ده، كنت جايباه هنا من محل سوري عندنا في اسماعيلية، دي جودي. وكمان العيش التورتيلا، انا في العيش التورتيلا المدور ده كنت عاملاه هنا في البيت، وهبقى انزل لحضراتكم ايه الطريقه. ولكن العيش السوري الكبير ده جايباه من مطعم، من محل هنا بيخبز العيش السوري عندنا في اسماعيليه. لو انت من اسماعيليه هتلاقيه في شارع الابراج، تمام كده. بعد كده
بنحط حطيت كده الصوص بتاعنا ده، صوص انا عملته معاكم قبل كده، مايونيز على كاتشب على شوية من الخل. حطيتهم كده على الساندوتش، وحطيت الفلفل الالوان اللي احنا عملناه في زيت الزيتون، وبلف الساندوتش بنفس الطريقه ديت، وبحط اهو ده الصوص اللي انا قلت لكم عليه، مايونيز على كاتشب على شويه من الخل. تمام هنا، وبحط الفراخ زي ما حضراتكم شايفين كده. في ناس كانوا عايزين احط لهم فلفل، وفي ناس ما كانوش عايزين فلفل، يعني انا حطيت فلفل بس بدون بصل. تمام كده، وبلف الساندوتش بتاعنا بالطريقة دي او بطريقة تانية هوريها لكم دلوقتي، علشان هنسيبهم ونعملهم في الجريل زي ما هوري حضراتكم. تمام كده اهو، دي كمان لفة تانية بنفس اللفة اللي بنجيبها من بره بالظبط. تمام كده. بصوا بقى، ده كان مرة تانية انا عاملة شاورما برضو اللي انا عملتها في الفرن. معايا هنا الكابتشو، معايا البصل قطعته شرايح وحط عليه سماق، ومعايا هنا نفس الصوص بتاعنا، مايونيز ومايونيز وكاتشب وعليه خل، وهنا الكابوتشو، وهنا بصل عليه سماق وكده. معانا زيتون، ومعايا هنا هالبينو، وكمان معايا طبعا الهالبينو ده ليا، ومعايا فلفل الوان كمان للي محتاج. نفس العيش السوري اللي انا كنت عملته مع حضراتكم برضو قبل كده، ما عملتوش على القناة، اللي انا اقصد عملته دلوقتي. يعني طلعت معايا هنا ده الشاورما بتاعتي من الفرن لما بقت بالشكل ده. وكمان حطيت كده برضو الصوص بتاعنا، وحطيت كابيتشو، وحطيت بصل، البصل ده انا عاملاه بسماق بس، وحطيت كمان الزيتون، وحطيت الفراخ بتاعتي بالشكل ده. تمام كده، وهنحط كمان فلفل الوان. ساندوتش كامل متكامل، فيه حاجات صحية طبعا، فلفل الوان والكابيتشو والفراخ بتاعتنا، حاجة جميلة جدا. والفه بنفس الطريقة دي بالظبط. كانت جودي وجمانة واقفين معايا بيساعدوني. تمام، وزي ما بوري حضراتكم كده الكابيتشو والزيتون، طالما حطينا هالبينو اكيد عرفتم الساندوتش ده بتاع مين، بتاعي طبعا. وهحط بصل بالسماق جميل جدا بحبه، وبعد كده الفراخ، يلا بحط كل حاجة. يعني شكل الساندوتش بيفتح النفس الحقيقة. بس بلفه بنفس الطريقة زي ما حضراتكم شايفين كده. تمام كده. بس بعد كده دي جمانة كنت بعمل لها، هي مش عايزة غير فراخ بس والصوص ده. بعد كده هنطلع على الجريل بقى. دهنته اهو، معايا قطعة من الزبدة وهو على النار، وعملت كده في الجريل زي ما حضراتكم شايفين. وبنزل كده بالساندوتشات على الجريل، مفيش بالظبط دقيقة، بس بضغط عليه كده بحاجة بحيث ان هو ايه، ياخد معانا العلامات بتاعة الجريل. تمام كده، بضغط اهو زي ما حضراتكم شايفين كده، مفيش دقيقة بالظبط، وبقلبه على الناحية التانية. ريحته لا تقاوم بجد، ريحة التتبيلة مع الخلطة اللي جوه دي، الريحة بتاعتها رائعة جدا. خلصت كده الساندوتشات بتاعتي. بتاكلي يعني عمل معايا اليوم ده اعتقد 8 ساندوتشات. لما بتحسبيها هتلاقيها اقل من بره بكتير، وطعم حلو خالص. ده كده سندوتشات الشاورما بتاعتنا اهو. الساندوتش التاني اللي جاي ده بتاعي انا، اللي مليان هالبينو. اتمنى تكون الحلقه اللي تعجب حضراتكم. من فضلكم ما تنسونيش بلايك وشير. دمتم في رعايه الله وحفظه.